عسلامة، مرحبا بكم في المطبخ التونسي مع رانا. اليوم باش نعملوا مقرونة بالكروفيت بنينة على الاخر. باش نقولكم على السر كيفاه نتبعوا الطريقة مع بعضنا. كيفاه نسخن الزيت، نقلي فيه قرينات الفلفل كالعادة، من بعد نحط 3 مغارف طماطم، زدتهم شوية ماء وخليتهم يتقلوا شوية. في نفس الوقت نحضر ماء المقارونة، نحطها تسمط خاطر حاجتي بيه الماء هذاك باش نمرق بيه. هنا زدت الفلفل الاحمر، فلفل اكحل، ديما نتفقدوا المقارونة، ورقة الرند كيف العادة. هذه حضرت الكريفات متاعي، نظفتها وزدتها شوية ثوم، توا رميتها في الصوص. توا مرقت بالماء متاع المقارونة اللي يغلي. هكا حضرت المقارونة متاعنا. نحيت كعبة الكروفيت وحطيت المقارونة على الصوص، زدتها تتجمر شوية. هكا باش نحط الطريقة في الصحن كيما تحبوا نتوما الطريقة. ان شاء الله تكون عجبتكم ال recette، وما تنسوش تتابعوني على قناتي مطبخ التونسي رانا.